السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بألف خير إن شاء الله. اليوم الحلقة السادسة من يوميات ممرض مجنون. الحلقة ديال اليوم premièrement غادي نعطيها غير dédicace لواحد الصديق ديالي ومتتبع خاص وعزيز عليا بزاف. Alors احسن dédicace غادي نعطيه لياسين، كنتمنى كاملين تحيوا ليا في les commentaires، d'accord؟ À part ça، l'histoire ديال اليوم هي واحد العبرة اللي الى سمعتيها اليوم و في ال passé زعما، اولا pardon، بغيت نقول يعني في الحاضر ولا المستقبل درتي هاد الغلط، عارف انك ما تبعتيش معايا هاد الحلقة هادي مزيان. واحد النهار واحد الصديق ديالي مولف كيمشي للخدمة ديالو، وهو كيخدم بالليل، ومشى للخدمة بالليل، يعني مشى بكري. ملي مشى بكري هاد الصديق ديالي طلع la réanimation. اول حاجة على ما كيعاود طلع la réanimation، تلقى مع واحد ال collègue ديالو، سلم عليها داكشي. Après كيشوف واحد المرض اللي كي désaturer، يعني التنفس ديالو كيطيح، يعني كانت عنده 30%. شك ملي شاف les battements de cœur لقى عنده une bradycardie من 40 هبطت ل 35، هبطت ل 25. Automatiquement عرف انه ال patient او داك المريض كيدير l'arrêt cardiaque. في هاد الحالة دوا مع ديك البنت، قال لها عيط على ال réanimateur، عيط عليه دابا، راه السيد راه كيدير لك l'arrêt cardiaque. Exactement جا ال réanimateur، دخل ال collègue ديالها الثالث، يعني اللي كيخدم معاها مباشرة. من بعد هذيك، من بعد ما دخلو تاكتيفاو، بدا ال massage cardiaque، بداو كيدخلو les drogues، بدات l'intubation، يعني هنا بدات l'urgence فين في la réanimation. هنا الدور ديالك انت ك infirmier شنو هو؟ فاش خصك تفكر؟ هنا واحد كيبقى كيداري كيعاون الطبيب، ثاني كيكون كي préparer les drogues، يعني في هاد le cas هذا خصك تكون كتنتبه بزاف لأدق التفاصيل. منين كنقول لك خصك تتبع معايا أدق التفاصيل، كنقول لك خصك تكون كتنتبه لأقل حاجة تبان لك خصك تنتبه لها. الصديق ديالنا كان كيعاونو حتى هو، ال réanimateur كان كيقول ليه فلان عطيني l'adrénaline، بغيت l'adré. تيقول له هيا استاذ 2 milligrammes، تيقول له injecter. L'infirmier كي injecter، وهذا هو الغلط. دازت ال dose الاولى شوية عاوتاني غيدور عندو، عطاني l'adré، فلان دير l'adré. كت préparer فلانة l'adré، كي injecter ال collègue ديالها، باق كيدور عاوتاني عندو كيقول ليه l'adré l'adré فلان l'adré، كي injecter l'adré حتى ولاو في 6 milligrammes ديال l'adrénaline. ال patient شنو غادي يوقع ليه؟ غادي توقع ليه واحد ال tachycardie كبيرة وصلت ل 220، 230، 240، يعني le cœur ديالو كان غادي يتفرقع، القلب ديالو كان غادي يتفرقع. وهنا غادي يدور الطبيب عند l'infirmier، غادي يقول ليه شحال عطيتي ديال l'adré؟ L'infirmier غادي يقول ليه. عطيه 6 ديال les ampoules، عطيه 6 milligrammes، voilà، عطيه 6 milligrammes ديال او. قال لي شكون قالها لك؟ وانا ما قلتش لك، وانا هادي وانا هادي. دارو فيه les infirmiers الاخرين، قالوا لي لا استاذ، راه انت اللي قلتي لي كدا، راه كنا كنتبعو كلشي. قالهم لا، انا ما قلتش. غادي يجيبو défibrillateur باش يديروا ليه الصدمة الكهربائية باش le cœur ديالو يرجع لبلاصتو، ما يبقاش داير ديك ال tachycardie. هنا شكون اللي حامي l'infirmier؟ شي واحد ما حامي داك l'infirmier. كنعاود لكم هاد القصة وانا vraiment ما قادرش نهضر، حيت هذاك l'infirmier من مور هذاك ال sujet اللي وقع الغد لي غادي يجريو عليه، الغد لي غادي يجريو عليه les médecins، حتى غادي يدخلوا les collègues ديالو وغادي يقولوا ليه لا فلان، حنا راه كنا وراه شنو تقال شنو تقال شنو تقال، بانه راه l'infirmier كان كيطبق غير التعاليم ديال الطبيب، التعاليم ديال ال réanimateur. Bon، غادي يرجع ال réanimateur وغادي يدخل حتى هو، غادي يقول بلي فعلا انه هو غلط. في هاد القصة هادي كاينين جوج ديال الحوايج، وحدة فيها زوين وحدة فيها خايبة. اللي زوين هو انه هذاك المريض اللي كان مسجل وكان عيان بزاف وكان غادي يموت وكان داير hémiplégie، ما كيحرك ليه يديه لا رجليه لا فمو، اشنو غادي يوقع ليه؟ غادي récupérer، غيولي يهضر وغادي يولي يتمشى وبزاف ديال الحوايج. سبحان الله، داكشي ديال الله. ولكن الجزء الخايب في هاد القصة هادي هو انه كاينه شي حاجة كتحمي l'infirmier، وهادشي علاش قلت لكم القصة ديال اليوم هي عبره. الناس اولا les infirmiers ملي تكون كتخدم مع واحد الطبيب فاش تكون كت injecter شي حاجه، docteur injecter 2 milligrammes، راه الا injecter شي هادي راه غنوصلو ل 4 milligrammes، docteur راه ولينا 6 milligrammes، sinon تعطيه هو يدوز راسو. Parfois كيعيط لك الطبيب وكيقول لك عفاك injecter ليه كدا، عفاك دير كدا. ديما حاول تخلي شي preuve عندك، preuve على راسك بانه راه هذاك الطبيب هو اللي دار. كاين دابا الواتساب، كاينين les appels كيتسجلو، preuve حتى شي واحد ما غيعقل عليك. سالات الحلقة ديالنا ديال اليوم، تحياتي من قلبي الخالص. ما تنساش j'aime، commentaire، وشارك معايا راه كتشجعني باش نزيد ندير الحلقات اكثر ونفيد les infirmiers les débutants. دمتم سالمين.